عود ليش من انزل فيديوهات ما تطبن وتعلقن بالفيديوهات؟ شنو هالنحاسه هاي العجن؟ شنو هالكره هذا العجن؟ شنو هالحقد هذا العجن؟ اريد افتهم هذا الحقد والكره والنحاسه العجن مين جايباته؟ ما تقول لي شنو ربت وياكن؟ ليش من انزل كم فيديو ما تعلقن بيه؟ ها؟ ليش من انزل كم فيديو ما تعلقن بيه؟ عو شنو معناها؟ دخيلك ربي شقد قطعيات، دخيلك ربي ما بينا حيل، مالكن ما بيكن حيل، شمالكن النحاسه تنقط تنقط مسمومات، دخيلك ربي ما تشوفين يطلبن مشهي عمل المسمومات حتى ما يسمنن، حتى تاكل ما تسمن، تفرغ الثلاجة وهي ضالة على حطتها يابسة، دخيلك ربي شنو انا من اطبخ اسمن.